بسبب هاي اللعبة اكتشفنا بالعراق انه احنا ما عندنا الامكانية نصنع. من اقول احنا ما عندنا الامكانية انا ما دا احكي عن امكانيات ضخمة او خطوط انتاجية. ب 2017 مخيمات الهوك كان اكو مشروع لصناعة الصابون داخل هاي الالعاب. الهدف منه هو تشجيع الاطفال انه يغسلون ايديهم بداخل المخيم. وهاي اللعبة تصنع بواسطة طابعة ثلاثية الابعاد. طابعة ثلاثية الابعاد هو جهاز يصنع النماذج ثلاثية الابعاد بواسطة بثق المادة الاولية عبارة عن طبقة فوق طبقة. صار تواصل ويا كل المراكز والاشخاص اللي يمتلكون طابعة ثلاثية الابعاد بالعراق، واللي هم كانوا اصلا قليلين، بس ما قدرنا نغطي العدد بالوقت المحدد، لهذا اضطرينا ان نصنع هاي اللعبة خارج العراق. أدى هذا الحدث أثر بنا، صرنا إن دراسة للسوق شنو يحتاج من السوق، شلون نقدر نطور السوق اللي عندنا بحيث إنه إحنا نقدر نصنع صناعة محلية أو نقدر نحل مشاكل بسيطة عند إحنا. ب 2019 فتح أول ميكر سبيس كردستان. كانت الميزة بهذا الميكر سبيس هي ميزة عالمية، إنه هو كان بإدارة النساء والنساء عراقيات، وهذا الشيء كلش قليل بكل العالم إنه يديرون مثل هذه الأماكن، مو بس بالعراق يعني. هو مكان بمعدات بأجهزة تصنيع حديثة مثل طابعة ثلاثية الأبعاد، CNC وقواطع الليزر. طبعاً هو أفضل مكان للشركات تبحث وتطور المنتجات مالتها وتختبرها قبل طرحها للسوق. هسه الميكر سبيس بكل العالم له دور بالكوارث والأزمات. فالميكر سبيس أعاد تصميم هذه القطع وتصنيعها بواسطة ال 3D برينتر، وأعاد هذه الأجهزة تشغيلها بداخل مستشفيات الموصل. طبعاً كانت من أبرز الأجهزة بمستشفى الموصل هي حاضنات الأطفال، كانت هاي مسببة أزمة. نجي بجائحة كورونا، الميكر سبيس صنع الآلاف من الماسكات للكوادر الطبية والأمنية، وأيضاً صنع أجزاء لأجهزة التنفس، وصنع الكثير من المعدات إنه تخلينا إنه عدم لمس الأشياء، وهذا يحد من انتشار الفيروس. طبعاً هسه إحنا حكينا عن الكوارث والأزمات، الميكر سبيس هو مو بس بالكوارث والأزمات نستخدمه، هو مكان يطور الشباب ويعدهم ويأهلهم لسوق العمل. هذا من خلال الورش والتدريبات للطاقات الشبابية المتجددة. طبعاً الميكر سبيس هو يعتبر إنه من أهم الأماكن اللي يبدون بها الخطوة الأولية، لأن هي حيحولون الأفكار مالتهم إلى واقع، ويختبرون هاي الأفكار، هل هي إنه هاي الفكرة إنه أنا عندي هاي الفكرة ناجحة، وأيضاً مو بس إنه يختبرون الأفكار أو يطبقوها ويصنعون هاي الأشياء مالتهم أو يطبقون الفكرة إنه بس بهاي الطريقة، لا، ممكن هو أساساً عنده فكرة يحتاج إلى تيم، فممكن إنه يتعرف من خلال الميكر سبيس على ناس ممكن هي مهتمة بالشيء اللي هو عنده، وممكن هو مكمل إليه. هسه الميكر سبيس حل عندنا إحنا بالعراق حل مشاكل محلية بمجالات عديدة. هسه مثلاً نحكي على القطاع الصحي، صنع قطع غيار للأجهزة الطبية، بحوث حتى نصنع النتائج الأولية أو البروتوتايب. في القطاع بالزراعة الحديثة المستدامة، الزراعة المائية، الزراعة الذكية، الري الذكي. أيضاً بالصناعة المحلية، إحنا هواية أمور هي كلش بسيطة إحنا نستوردها، فساهم الميكر سبيس بالصناعة المحلية. أيضاً إحنا عندنا التغيرات المناخية وهاي المشاكل اللي صايرة بالكلايمت تشينج، فالميكر سبيس هو قادر يصنع هاي الأجهزة، إعادة التدوير، وأيضاً صناعة منتجات قابلة للتحلل وهي صديقة للبيئة. طبعاً بدايتنا إحنا كميكر سبيس كانت بالبداية هي ميكر سبيس كان هو عبارة عن مكان صغير بمعدات محدودة. طبعاً بعد وقت تقريباً 2 سنين
انه احنا شفنا انه اكو طلب وزخم، احنا المكان مالتنا صار ما يكفي الاشخاص الرواد لهذا المكان، اجهزتنا انه صارت ما تكفي انه الطلب اللي عليها، بالاخص انه اكو شركات ناشئه صارت تصنع المنتجات مالتها بداخل الميكر سبيس. فوسعنا المكان كمكان، وسعناه وزدنا عدد الاجهزه وضفنا تقنيات اخرى انه حسب حاجه السوق. طبعا احنا عندنا شباب موهوبين عندهم قدرات، بس اللي يحتاجون توجيه، ونزرع بداخلهم الامل ونوخر هذا اليأس اللي عندهم انه ماكو شغل وماكو وظائف. واتمنى انه نوسع مثل هيك مكان مثل الميكر سبيس بعدد كبير من المحافظات لما التمسناه انه من فائده على الشباب. هسه مشروع الصابون رجع تكرر ب 2022 بعدد كبير من مدارس البصره. هالمره كان العدد كلش اكبر من العدد اللي احنا سويناه بالمخيم ب 2017، بس كان تصنيع جميع الالعاب بداخل العراق، ما احتاجينا انه نستورد من برا. هسه مثل ما كان الميكر سبيس شفنا انه اكو تغير واكو تطوير، فاحنا عندنا ايمان انه اكو نقدر انه احنا نغير، نقدر نطور، نقدر انه نحل مشاكلنا المحليه، نقدر نصنع. يعني اتمنى انه احنا نضافر الجهود اللي عندنا ونصير انه بلد بتكنولوجيا حديثه مطور ومنتج ومصدر. بالاخص احنا عندنا ثروات كلش كبيره، وعندنا ثروه شبابيه كلش كبيره ممكن نسوي بيهم ثوره صناعيه تكنولوجيه اقتصاديه. وشكرا.